هلو بيوتي، شنو حويلكم؟ لاباس عليكم؟ احنا اليوم نهار الاربعاء تويكا ابوبخي العشرة متاع الصباح. مازلت كي قمت صوتي مازال بالنوم وميم با شربت قهوه متاعي باش نجم كي نقوم شويه. دونك جو ستريس على الاخر وفرحانه على الاخر and I'm so excited and thankful باش نقول لكم على نوفيل. جيت سيليكسيوني اي انفيتي للاكبر ايفينمون يعملوه لي يوتيوبرز والبلوجرز الالمان هوني في المانيا في مونشن. و مش نورمال وكهو انا بيجي ما كنتش مصدقه معناها كي حليت الميل هكا كيما الاشيفمنت حاجه اللي انا ملي صغيره نحلم بها خاطر فما ريد كاربت فما اوتيل فما افتر بارتي فما شو فما معناها بالحق مش نورمال. جي فريمون اد ياتر وجي فريمون اد بارتيسيبي وليفينمون هذايا ان شاء الله غدوه في الليل. ما نحكي لكمش على ستريس اللي نحس فيه توا كايني جون بلونجون في البحر اول مره ولا كيفاه ما نعرف حتى واحده ما عندي كونتاكت مع حتى حد. نعرف كاين اللي يعملوا لورغانيزاسيون تاع ليفينمون كهو اي انكور حكيت معاهم بالميل اي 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 مش نورمال. بريف جو نتوا با كولبابيليزي يزني بالعكس نخمم بوزيتيفمون دونك جو سوي سور لي كل شيء باش تعدى ان شاء الله سافا وكل وكهو تويكا يلزمني نمشي نحضر في الليجه نتاعي. جي فريمون ات باش نوريكم لابستين اللي انا جي سيليكسيوني. حبيت زيدا نوريكم ان بريف الانفيتاسيون تاعي ليفينمون تاع about your words. دونك معموله هكايا باللوح ياسر مضخمه ياسر عجبوني لي ديتاي نتاع الجولد اللي فيها. نروح من بعد نعلقها في بيتي هكايا جوست بور نغاردي لو سوفونير. سينون هوني فما لي ديتاي نتاع ليفينمون الكل من الاول ما ساعتين نتقابلوا باش نفهموا رواحنا شنو اللي نعملوا بتاتر يحكيو لنا اكثر على لي ديتاي. مع الاربعه ان شاء الله فما تابي روج ومع الخمسه فما تي في شو نورمالمون يعديوه لايف في بروزيبن ومن بعد فما الافتر شو بارتي. Ah, speak. Go. Oui. توا الخمسة متاع الصباح على جاياني لستاسيون تاع تران باش نمشي ميونيك. عندي تويكا ساعة ونص ملي وصلت لوتيل. ترينو متاعي عمل غوتار نورمالمون عندي 3 سوايع باش نحضر فيهم روحي مي كم عمل غوتار دونك طول عملت تشيكين وكل وطلعت حضرت روحي عملت مكياج شعري ودرا حسيلو نحس في روحي كأني ماشية العرس في تونس. ايلاشز حمير احمر وكل شيء I'm just feeling it. وحبيت لي نعمل حاجه هكا اوردينير على نورمال خاطر انا ديما مكياج سامبل متاعي ونختار تو سكي نيود وكل شيء. دونك اليوم جافي فريمون انفي دو فير ان تروك هكايا بوف سورتو اللي لي دو كولور اللي اخترتهم يعني لي دو تونيو اللي اخترتهم واحده في الغري وواحده في النوار. دونك فوالا حبيت اللي يكون المكياج نتاعي هكايا مزيان فيه روج جوست باش نكسر الكولور هذيك وكل وسورتو هكايا شيك وكلاسي. نظمت هكايا البيت شويه كيما نجمت وحبيت نعمل لكم روم تور خاطر مازلت عندي نص ساعه دونك قلت جو بروفيت منها نوريكم شنو اللي باش نلبس ومنها نوريكم وين باش نعدي الليله ان شاء الله. دونك هذايا احسن كون عجبني في البيت خاطر فيه مرايه كبيره تنجم تشوف روحك كامله تدم. من بعد تدخل هوني حطيت الباجاج نتاعي هني كنت حاسيلو هذايا كل هاد باش
نظمتها شوية باش تظهر مزيانة في الفيديو. دونك ماكياج، لي اكسسوار، لانفيتاسيون وكل شيء. كلاتشي باش نهزو اليوم. دونك سي ان ساك ا مان. انا بيرسونيلمون مش باش نستعمل فيه، ما يعجبنيش ويعملو برشا حس. عطاني هاكي ان بتي تروك ا مانجي. هذه الفيو نتاعي. دونك لوتي مش بعيد جملة على البانهوف. ديك انا خرجت من الترينو جيت ديريكت ابي، بالي سا دوري كو 2 مينوت ولا حكاية كيما هكاكا. ومن بعد فما سال دو بان. بون حاولت ننظمها كيما النجم، مي ديما لازم فما باش كهو حطيتوني لي تروك نتاعي وكل شيء. وفوالا هذه هي بيتي. انا الليله ان شاء الله باش نعدي على هنا. طياره مش نورمال على خاطر سا شونج معناها على الروتين وكل، مي جوغي ايمي لي عليا يكون معايا وكا. هذه هي توني الاولانيه اللي اخترتها باش نلبسها، مزيانه على الاخر، ياسر شيك ياسر كلاس، مي نعرفش عليه قلبي يقولي البس الكوستيوم. توني نيميرو 2 اللي انا اخترت سي باش نلبسها. حسيت بالحق اللي مع المكياج مع كل شيء في التوني هذيا بالرسمي جو سوي سامبل اما شيك، اون بلوس مع الطقس اللي برا اللي هو هكايا كاين هبيرته وكل شيء. دونك جي بونسي اللي التوني هذيا elle sera parfaite هكاكا، جو سري با دو تو اوبليجي باش نهز معايا بلوزون ولا. عسليمة. احنا توا واقفين قدام ستاند نتاع لوفيس. ان فيت هوني في ستاند هذايا نجمو نعملو بيرسوناليزاسيون للتيشيرت نتاعنا. هاو باش نوريكم شنو يسوفي باش نختار الستيكر اللي نحب عليه، ومن بعد لازم يشالولي. اخترت هذوما زوز وظهر لي باش نزيد هذايا. انا توا في ستاند اخر وعندي الحق نعمل ماريو الاخر، دونك مانيش باش نعملو روحي، باش نعملو اللي عليا. واخترت له مستر بيرفكت خاطر هو بيرفكت وتوحشته مش نورمال وما صار كان جا معايا. Very Mr. Perfect. It's perfect. Vielen Dank. Und dann bist du einfach, du kommst von der Seite, drehst dich so hier rein. نشدو بلاصتنا. دونك احنا باش نقعدو في الأ والبي، باش نلوجو بلاصة ثلاثة نبداو نقعدو فيها من بعدها. وكهو. Für unsere 3 Nominierten ist es Gedanced haben. Danke. Baby, gib mir mehr von dem, was du lieben nennst, auch wenn es keine Liebe ist. Ich liebe es, hilf mir zu vergessen, was war. Ich pack mein Herz bei dir heute Nacht. Gib mir mehr von dem, was du lieben nennst. Alle zusammenrutschen, bitte. Ist denn noch zusammenrutschen? أنا فرحانة برشا اليوم أنا معاهم الحمد لله يا ربي. تعرفت على بنات ياسر الطيارة وعاملة جو. هاي. Das läuft schon. Das ist Bewegtbild, kein Standbild. Oh, da kenne ich mich nicht mehr aus. Also herzlich willkommen bei den About You Awards. Ihr seht es am Mikrofon, ihr seht es an mir und ihr seht es natürlich. اوكي دونك فوالا. حسيلو من الناس الكل جاي شاد لي راسي انه بدا ياسر فيا، حسيلو تخاف بعضي مش نورمال. بغيت جاي جوست باش يعمل جو وكل وبهل يصوروها في التلفزة. دونك انا نرعش كلي توا على خاطر اوبليجي لازم نحكي الالمان وفوالا. بغيت بالالمان كله شايسته معناها سلام. مش نورمال مشيت عملت تاتشاب صغيرة في وجهي، يعطاني دي برودوي ماك بلاش كادو.
حسيلو من نهار الشني اللي باش نقول لها طفله نقصت عليها طول عنقتها. توا باش نمشي نتقابل مع البنات خاطر توا باش تبدا الافتر شو بارتي وكها نشطحوا شويه نعملوا شويه تصاور Bonjour beauties, تويكا عندي 8 غربة، عندي ساعة ملي قمت، شيحت شعري بالكدا، جبتلو لي بوانت وكل بالبلاك، باش نهبط نورمالمون شوية يخر نعمل بتيتاج، يلزمني نعمل تشيكين مع نص نهار، دوكو عندي 4 سوايع في يدي، دونك باش نقعد نفطر في عقلي اللوطة، ومن بعد نطلع نحضر الفليجة بتاتخ نتاكا شوية، اللي قبل ما نتاكا نحب نكمل لكم الفلوج، نحكي لكم شوية على سواغي، معناها نحكي لكم أكثر على سواغي متاع البارح وشنو اللي صار، مي قبل ما نبدا نحكي ماذا بيا اكيد نشرب قهوه سخونه خاطر بالرسمي ما عادش نجم ديجا جو مي سون كاو على الاخر مي جو سوي اوسي ايبر اكسيتي من البارح وزيدا سورتو لليوم ان شاء الله في الليل نهزكم معي ان شاء الله توا الفطور ومن بعد نرجع لكم باش نكمل نحكي لكم على كل شيء. هذوما كلكو فوتو اللي عملناهم في لي ستاند فوتو. نايك عملي كلاس بيرسوناليزي دونك انا كتبت نتاع ليا بلس اف واي فرح ياسمين دونك حطيت تفاصيل اليسار خاطر ديما نقولوا اليسار يهز للقلب باش نشوف عليا سكيل فا بونسي بون بيزار شويه اللي فما لي انيسيال نتاع سمينا في كلاس تما بالنسبه لي انا سي ان سوفينير ياسر حلو سي ان ديتاي. الهوايات اللي حكيت لكم عليها وهذيا الارم باند اللي عطاوه لي لي دو برودوي ماك اللي عطاوهم لي الماسكارا هذيا بولدن باد هوني فيه بور ان ايفي ناتوريل الشفره من اللوطه ومن هوني الشفره من الفوق وهذايا البرودوي الثاني اللي عطاتولي للصيف دونك سي ان غلوس سي لو ريترو مات بيرسونال ستيتمنت. لبست البول كو جي بيرسوناليزي البارح في ستاند نتاع الفيس لا سارت فيها لو مسوس كياس وهدايا حبيت ان تروك سامبل خاطر تعجبني على الاخر البارتي اللي مكتوب فيها الفيس وكل دونك جو فولي با فريمون فير ترو ولا كيفاري تعبت لي انا فان بهم على الاخر ديما نتبعهم سور انستغرام سور يوتيوب ديما نحب نعرف شنو جديد نتاعهم وكل وديما حبيت لي انا نتقابل معاهم ومن بعد هكيا تو دانكو تلقى روحك بحذاهم تلقى روحك تحنق فيهم تسلم عليهم تبوسهم تعمل سيلفي معاهم وكل بالحق معناها هكا كاينها حلمه ولا كيفاه الاكسبيريونس طياره وزدتو نتوما راجيتوها مش نورمال. كنا نلقى أول نحط بوز ونعاود نرجع البارح خاطر بالحق I'm so thankful and I'm so proud وبالحق beauties ميرسي على كل شيء ميرسي على لي ميساج ميرسي على كلامكم ميرسي على لي كومنتير نتاعكم ميرسي على لي انكوراجمون نتاعكم نعرفش كيفاه ما I wish that I can thank you enough على كل شيء. أنا تويكا في التران باش نمشي ديريكسيون فرانكفورت عليا اليوم نمشي كامل بكري شويه دونك مانيش باش نقعد 3 سوايع نستنى وحدي في المطار.